أبو ظبي عاصمة دولة الإمارات العربية المتحدة. حاكمها هو صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد بن سلطان آل نهيان. أسسها آل نهيان وتوارثوا حكمها، وكانت من أشهر الإمارات وأقواها على ساحل الخليج العربي. إمارة أبو ظبي هي أكبر إمارات الدولة مساحة، وتحتل مساحتها ما يقارب 87% من مساحة دولة الإمارات، وتنقسم إلى ثلاث مناطق رئيسة، هي مدينة أبو ظبي، والمنطقة الشرقية مدينة العين، والمنطقة الغربية. وتلحق بإمارة أبو ظبي أكثر من 200 جزيرة، أهمها أبو ظبي وداس ودلمة وصير بنياس والسعديات وأبو الأبيض وأرزنة وغيرها. وفي أبو ظبي العديد من الموانئ البحرية، أهمها ميناء زايد وميناء المرفأ وميناء بعية والرويس وميناء خليفة. أعلن أول اكتشاف تجاري لخام مربان النفطي في إمارة أبو ظبي عام 1960، وهو ما يعرف الآن بحقل باب للنفط. وفي عام 1963 أبحرت أول سفينة شحن محملة بالنفط من هذا الحقل، وأصبحت بعدها أبو ظبي رسمياً المنتج الأكبر لنفط الإمارات، حيث يتركز فيها معظم صناعات النفط والغاز. وتزخر إمارة أبو ظبي بالمناطق الأثرية التي تعكس حياة من أقاموا على أرضها، ومن أهم هذه المعالم قصر الحصن وجزيرة أم النار الأثرية وجزيرة صير بنياس وجبل الظنة وجزيرة دلمة وجزيرة مروح وجزيرة الفي وقلعة مزيرعة والجبانة وظفير وموقب في ليوة. ومن أهم المناطق الأثرية في مدينة العين القطارة والهيلي وحفيت وبدع بنت سعود وحصن الجاهلي وقلعة مريجب وقلعة المويجعي. اشتمل النمو الاستثنائي لإمارة أبو ظبي على عمليات متعددة تضمنت التوسع الحضري والنمو السكاني والتنوع الاقتصادي. وقد شهد القطاع السياحي في الإمارة تطوراً ملموساً، ومن أهم معالم أبو ظبي السياحية مشروع جزيرة ياس التطويري، ومشروع الاستثمار السياحي الاقتصادي في جزيرة السعديات وجزيرة الريم وجزيرة المارية ومسجد الشيخ زايد الكبير وقصر الحصن وحديقة أم الإمارات وصرح زايد المؤسس وواحة الكرامة ومتحف اللوفر ومهرجان الشيخ زايد التراثي في الوثبة، والاهتمام بالواجهات البحرية مثل كورنيش العاصمة وشاطئ البطين وجزيرة موراي. وتشتهر مدينة العين بوجهات جذب كثيرة للزوار، من أهمها منتزه العين للحياة البرية وحديقة آثار الهيلي ومتحف العين الوطني وجبل حفيت والمبزرة الخضراء وقلعة المواجعي وقلعة المربعة وحصن الجاهلي وقلعة مريجب. ومن أبرز الأنشطة التي تزخر بها منطقة الظفرة تل مرعب ومهرجان الظفرة للإبل وسباقات الهجن في واحة ليوة وساحل المرفأ وجبل الظنة وجزيرة صير بنياس ودلمة.